شفت مشاكل، اللعبة راح تبدي هسه معود. ملعب الشافي الدولي ننقل لكم مباراة الورقاء والأمل. فريق الورقاء ينزل إلى الملعب وسط تصفيق الجمهور، والجمهور يستقبل سمير بالهتاف والتصفيق. على كل مباراة اليوم الأولى بين الورقاء والأمل. كنت مخلصين تدريب. أنت تأخرت بالتدريب. تأخرت بعد نص ساعة غير انتوا هزمتوها. روح غيري ملابسك منفت قلبه للولد. يا ابني شبيك شجاك؟ ما تقول لي شجاك، عين مصابتك. تقوم يا ابني تهدى برحمانك وخليك نعمتك حامد وربك شاكر. لا تاكل خوفوني. عيوني شاكر من عمت عين شاكر، هاي رديها. تصورين نادي ان النادي راح يتخلى عن لاعب جيد مثل سمير؟ خليه يطمئن ويجي بالصبح. صحيح استاذ. تعرفون ليش نلزقكم؟ لأن انفصلتوا عن بعض. لازم نلزقكم حتى ترجعون واحد. انتم بكل شي تدوخون باليوم عاركين ميجادون سرقونا وتنسلبون روسلي مارادونا سيمون قتلون وتنقتلون دولار بترول صمون لكن باسم القانون رشاوي. ايش بلع مضمون؟ بلع مضمون، بلع مضمون، وكل الزين تعرفون الدنيا الدنيا زوال. كرموا الناس العقال، كرموا الناس العقال، كرموا الناس العقال، كرموا الناس العقال، احنا اسعد منهم حال.